بنتي المخدة، هذه الزيادة ديال المخدة اللي فصلت اللي قلت لكم، هذيك المخدة ناقصه في العرض، كناخذها كنمشي معها. كندوز ليها couture، كنعاود ليها الخياطة هذه، كنعاود ليها couture حيت الثوب كيتنسل، ضروري من نعاودو له الخياطة باش تجينا الخدمة ديالنا متينة ومفينيه مزيان. كنديرو هاد الخياطة، نعاودو خياطة اخرى باش كاينه هذيك الخياطة ديالنا متينة هكا. هذه خياطة 05، هذه عفوا هذه خياطة au bord اللي تجي في الجنب، الخياطة au bord، هذه خياطة au bord. كندور وكناخذ ندير خياطة 05. هذه الحاشية الصباط كتجي على الخياطة، هذه خياطة 05 دائما تنقولها لكم. هذه au bord و 05 جوج خياطات، نوريهم لكم كي كيجيو. بعد ما بنيتي درنا هذه هي ال couture 05 au bord و 05، ها au bord ها 05، فهمتي. انا درت لها دابا الخياطة، غناخذ نجمعها، ناخذ المخدة نجمعها ان شاء الله بحال هكا، نثني على جوج بحال هكا كدا، ندير لها الخياطة ان شاء الله. ندير واحد الشبر 4 سنتيمتر ندير هكا، نعبر الشبر ديال يديا، وندير عاوتاني نقز ونخيط هنايا، شفتوا هكا تندير الريتم ضروري الريتم، كنمشي معاها كلها وندورها كلها بالخياطه ديالي. كناخذ بنتي من هاد الجهة اللي حليتها اللي بقات هذه، كنرشم شوية هنا، كنرشم واحد الرشيمه هنا، غير شوية رشيمه صغيرة باش نحط كيف لهاد هنايا، ونجي عند خياطة عاوتاني الاخرى نرشم بحال هكا. كناخذ هادو جوج بحال هكا كنتني بحال هكا، وندوز لوغلي ديال الفم ديال الخديه، كندير له لوغلي بحال هكا ونمشي معاه نحل هاد الخياطة ندور بيها والجهة الأخرى حتى هي نتنيها هكا، حيد هاد الخيط كناخذ هذه دابا اللي خيطت، كناخذ نقلبها خرجها القنات، بحال هكا شفتوا هنا خرجها القنات الاخرين حتى هما. دائما هاد الثوب اللي كيكون تيتنسل نديرو خياطة ونعاودو جوج، نديرو الخياطة الاولى ونعاودو الثانية au bord و 05 بحال هكا. ها هي خدمتها دابا، ها الجيب ديالها نحيد هاد الخويطات. هذه الدخلاني ديال المخده، ها هي خيطتها طالعه، ها هي شفتوها. دابا غنعمرها ونديرها في المخدة ان شاء الله، ونوريها لكم ونوري الصالون ونوريكم الصالون كله اللي خدمت ليه بحال هكا. انا درت لكم دابا مخده كي قلت لكم في الاول، بغيتوني ندير لكم هاد الفوقي ديال هاد المخده، انا غنوري لكم في الفيديو ديال الصالون نوريكم. بغيتوني نخدم لكم بحالهم قولوها ليا في les commentaires، ان شاء الله ما يكون غير خاطركم. ولا عجبكم ابنياتي الفيديو، عجبكم ما تنساوناش من like وال partage مع الحباب والصحاب باش تعملوا فائدة للجميع. هذه هي بنياتي المخدة ديالنا اللي خيطت معكم. دابا غناخذ نعمرها، غناخذ هاد القطن هذا وهاد l'éponge وغن mélanger هم بجوج، نخلطهم بحال هكا بحال هكا، غنخلطهم. كن mélanger هاد l'éponge بحال هكا ونبدا نعمر في المخدة. هادي درت لها الفتحة، هي الفتحة ديالها. دابا غنبدا ناخذ ونعمر ان شاء الله. هذه هي بنتي المخدة ديالنا، وقلت لكم الا بغيتوني ندير لكم المخدة ديال الصالون والكوطيه نخيطهم لكم، قولوها ليا في les commentaires وان شاء الله ما يكون غير خاطركم. بحال هكا غنعمرها بحال هكا من القطن ومن l'éponge حتى نكملها بحال هكا. ندوك ندير هاد القنيتات هادو نعمر بحال هكا، غنكملها بنيتي ونرجع لعندكم. هيا بنتي بعد ما عمرتها كناخذ هاد ديال المخدة ديالها اللي قلت لكم الا بغيتوني نخدمها معكم قولوها ليا في les commentaires نخدمها معكم هي. وهاد المخدة ها هي شفتوها، والطلميط اللي بغيتو قولوها ليا نخدمو معكم ان شاء الله. كناخذ بنتي كندخلها هكا. التعمار ديال المخد راكم بنياتي كلكم تعرفوا تعمروا المخاد بحال هكا. انا بغيت نوريكم échantillon باش الا بغيتو نخدم لكم هاد المخاد والطلام ديالهم قولوها لي في les commentaires ان شاء الله وما يكون غير خاطركم بحال هكا. شفتي هي هذه، ها شفتوا ها هي بنيتي كتجي هنايا، ها غتجي هنا. هذا هو الصالون ديالنا بنيتي، انا غنسجلو لكم نبينو لكم. ها الا بغيتوني نخدم معكم بحال هاد المخاد قولوها ليا بنياتي والطلميطه نخدمها معاكم ان شاء الله. قولوا كتبوا لي في les commentaires ان شاء الله ما يكون غير خاطركم.